الحمد لله حمدا لا ينقضي أولاه ولا ينفد أخراه. الحمد لله الذي زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجباه. الحمد لله حمدا يبلغنا رضاه. الحمد لله حمدا يزكو جديده ولا يحصى عديده. الحمد لله حمدا دائما لا ينفد أبدا. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله خالق كل موجود ومفيض الخير والجود على كل قاص من خلقه ودان. الحمد لله على ما أسال من وابل الآلاء وأزال من وبين اللأواء وأسبل من جميل الغطاء وأمال علينا من كفيل الإحسان. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.